السلام عليكم اخواتي، نتمنىكم تكونوا في احسن الاحوال. اليوم جيت نقدم لكم واحد اكله اسبانيه سميتها الفيديوا. هي بمكونات بسيطه، غير نص كيلو ديال فواكه البحر، ونص كيلو ديال الشعريه. تنقدروا نوجدوا بها هذه الاكله اللي هي رائعه ولذيذه بزاف. نتمنىكم تجربوها واكيد غيتعجبكم. على بركه الله. المقادير: على بركه الله. غادي نحتاج البصله محكوكه مع الثومه، غادي نحتاج الفلفله حمراء، الفلفله خضراء، واحد الورقه ديال الموسى مع الضمه ديال البنه وشويه البزار الملحه، سميتو الشعريه رقيقه محمره في الفران مع شويه ديال الثومه عندك وتحرق لكم. غادي نحتاج البوزروك، واحد الرابعه ما بين البوزروك وداك الكلامز، واحد 8 ديال الكروفيتات، وغادي نحتاج واحد الربعه ديال الكالامار ولا جوج سيبيات هكذاك صافي. مطيشه هذا حك، ولا تقدروا تحكوا واحد 6 مطيشات صافي، والزيت. وغادي نبداو على بركه الله. البنات، من بعد ما تشحروا العناصر مزيان مزيان تكون ديك الشربات وتيبان لكم غير الزيت صافي، تلوحوا ديك الشعريه اللي كانت تحمرات، وكنبقى ندوروها مزيان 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 مزيان. ومن بعد غادي نسقيوها بداك المرق اللي كنا صايبنا. المرق انا تقريبا هذا تقريبا واحد يطرق لشويه. المهم خص ديك الشعريه تجي مغطيه مزيان، ولا لقيتوها باقي خاصها تقدروا تزيدوا واحد شويه ديال الماء وصافي. تنديروا فيها واحد شويه ديال الحامض، هكذا دي طخونش ديال الحامض، واش تاع الحامض كيعطي واحد المذاق زوين صافي. وتندخلوها وكنزينوا، كنديروا داك الكروفيت الكامبات من الفوق، كنزينوهم هكذا حتى هما كيعطيو واحد المذاق زوين صافي. كندخلهم في الفران كتدي ليا تكون سخون مزيان 20 دقيقه 20 دقيقه صافي، كتكون نشفات صافي. على بركه سميتو. هي هذه دائما هذه الاكله كتكل مع واحد سميتو اليولي، المايونيز ديال الثوم. ساهل التحضير، غير بحال المايونيز، غير هو كتزيد واحد 2 راسات ديال الثوم، وهي كتكل اصلا مع هاد المايونيز ديال الثوم، تتجي رائعه والمذاق صافي. هي وجدات الفيديو ديالنا، نتمنى تعجبكم ونتمنى تشجعوني باش نزيد نفيدكم احبائي.